بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم حنشوف مع بعض الأنتي فانجلز والأنواع المختلفة والعائلات المختلفة تبعتها في دقائق معدودة إن شاء الله. بداية الأنتي فانجلز يعني تنقسم إلى 4 categories، مجموعة أو عائلة البولينز وعائلة الفلوسيتوزين، عائلة الأزولز وعائلة الإيكينوكاندينز. هنمر عليهم بشكل سريع كده. البولينز أكتر أنواع مشهورة من البولينز، أكتر أنتي فانجل مشهورة النستاتين والأنفوتروسين بي. النستاتين غالبا تستخدم لعلاج الميوكوزا الكانديدا، والأنفوتراسين بي تستخدم لعلاج كل أنواع الفانجل انفكشنز المختلفة. الأنفوتراسين بي بيعمل على إيش؟ على الباثوجينيك فانجل انفكشنز. مجموعة البولينز هذه بسموها أمفيباثيك، إلها طبيعة بسموها أمفيباثيك. يعني معنى كلمة أمفيباثيك إنه جزء من هذا المركب هيدروفيليك محب للماء، وتشارجد يعني إنه يحمل شحنة. والجزء الثاني هيدروفوبيك وانتشارجد. طيب البولينز مين بتستهدف في الفطريات؟ مين بتستهدف يعني في الخلية الفطرية؟ تستهدف الإرجوستيرول. احنا بنعرف انه الإرجوستيرول هذه موجودة في الفطريات مش موجودة في الإنسان، وهي عبارة عن ميجور ليبيد في الفنجل بلازما ممبرين. اللي حيصير كالآتي بكل بساطة: في البلازما ممبرين موجود الإرجسترول، وظيفته إنه يعمل مرونة للغلاف الغشاء الخلوي. الآن البولينز هذه بتعمل بورز، بتعمل ثقوب جوا الإرجسترولز هذه، مما يؤدي إلى خروج الأيونز الموجودة جوا الخلية، وبالتالي بتفقد الخلية حيويتها وبتموت. الهوست توكسيسيتي هي أكتر الديسادفانتجز تبعتها. تعالوا نشوف مع بعض الفيديو هذا. طبعا هذا يعني موجود الفيديو على اليوتيوب، بس احنا استعرناه عشان نوضح الفكرة. The role of amphotericin. Fungi are eukaryotic organisms which possess a unique cell wall and cell membrane that can serve as targets for antifungal agents. Polyene antifungal agents such as amphotericin B target the fungal cell membrane. The هنا cell membrane حيفرجينا of السيل fungi ممبرين. is similar to that of other eukaryotic cells and is composed of a lipid bilayer with proteins embedded within it. A major component of the fungal cell membrane is the presence of sterols, which are virtually absent from all prokaryotes, including bacteria. One of the essential sterols in the fungal cell membrane is ergosterol. In most fungi, it replaces the cholesterol component found in higher eukaryotic cell membranes. Ergosterol provides stability and flexibility to the fungal cell membrane. Amphotericin B is a lipophilic molecule that penetrates the fungal cell wall and inserts itself into the cell membrane. In the cell membrane, amphotericin B exists as aggregates and binds closely to sterols such as ergosterol. This leads to the formation of pores in the membrane, resulting in loss of intracellular potassium and other molecules. Ultimately, fungal viability is impaired and the organism dies. Of note, amphotericin B also has effects on oxidation that may enhance its antifungal activity. طيب المجموعة الثانية فلوسيتوزين. الفلوسيتوزين آسف. الفلوسيتوزين بسموها 5FC. هي active against candida برضو and some other fungal infections، و commonly used in combination مع الأنفوتراسين B لأنها it is fungistatic and is because fungal cell rapidly develop resistance against it. الآن الفلوسيتوزين هذه target the process of nucleic acid synthesis، يبقى هي تستهدف الآن تخليق النيوكليك أسيد
في داخل الخلية البكتيرية آسف الفطرية، وبالتالي بتؤدي إلى قتلها. المجموعة الثالثة مجموعة الأزولز. مجموعة الأزولز هذه منها أنواع يعني مشهورة بسموها، واحد منها اسمه كيتو كونازول، وهذا الفيرست أزول ديريفيتيف من أول مشتقات الأزولز. وبعدين إجا بعديه الفيرست جينيريشن تريازول والفلوكنازول، والسكند جينيريشن منها اللي هو الفوريكونازول والبوساكونازول. والأزولز are active against a wider range of fungal pathogens. مين بتستهدف الأزولز هذه؟ بتستهدف الفنجل سبيسيفيك إرجوستيرول بايوسينثيسيس باثواي. إيش بتفرق عن اللي شفناه تو الفيديو؟ الفيديو كان بيستهدف الإرجوستيرول نفسه، هنا بيستهدف تخليق الإرجوستيرول. يعني الأولاني كان بيستهدف الإرجوستيرول بيعمل بورز فيه، بينما الأزولز هنا بتستهدف عملية تخليق الإرجوستيرول، وبالتالي لا يتم إنتاج الإركسترول من أساسه. آخر مجموعة الكينوكاندينز. الكينوكاندينز هذه هي الأحدث من بين أنواع الأنتي فانجلز، وتحتوي على 3 من الأنواع اللي معتمدة عن طريق ال FDA اللي هي الفود أند دراج أدمنستريشن. نوع اسمه كاسبوفانجين، ونوع اسمه ميكافانجين، ونوع اسمه أنديولوفانجين. الفكرة في الإكينوكاندينز إنها target the cell wall of fungal cell by inhibiting the enzyme glucan synthase. إذا هي بتستهدف السيل وول تبع الخلية الفطرية. كيف بتستهدفه؟ من خلال إنها تعمل inhibition للإنزيم اللي اسمه جلوكان سينثيتيز. هذا الإنزيم involved in the synthesis of the major cell wall polysaccharide 1,3 جلوكان. إذا هي بتستهدف الإنزيم اللي بيعمل على إنتاج السكريات اللي بتدخل في السيل وول، واللي اسمها 1,3 جلوكان. الاف كي اس 1 هذا هو الجين اللي بيحمل ايش الكود تبع الانزيم هذا. اذا هو الانكود للجلوكان سينثيتيز، وهو الدايركت تارجت للايكينوكاندينز. يعني هي بتستهدف الايكينوكاندينز هذه بتستهدف الجين اللي اسمه اف كي اس 1. الاف كي اس 1 هذا بينتج الجلوكان سينثيتيز، فاذا استهدفته أصبح لا يستطيع إنتاج الجلوكان سينثيتيز، وبالتالي لا يمكن إتمام عمل أو إتمام إنتاج السيل وول، فبتموت الخلية. تعال نشوف مع بعض الفيديو الأخير كده، وبعد كده بنكون يعني وصلنا لنقطة النهاية في هذه الحلقة. The role of echinocandins. Fungi are eukaryotic organisms which possess a unique cell wall and cell membrane that can serve as targets for antifungal agents. The echinocandin class of antifungal agents target the cell wall of fungi. In general, 80 to 90% of a fungal cell wall consists of polysaccharides. Glucans, which are polymers of glucose, are the major components of the fungal cell wall, accounting for 30 to 60% of the cell wall of yeasts, such as Candida. The cell wall of filamentous fungi differs somewhat from yeast and include a higher concentration of chitin, as well as in some, a novel linear beta-1314 glucan. A glucan synthase complex located in the fungal cell membrane is responsible for beta-1,3 glucan synthesis. This occurs on the cytoplasmic side of the fungal membrane. Glucan chains extrude from the glucan synthase complex into the periplasmic space where they are then incorporated into the cell wall. Echinocandins act by inhibiting the synthesis of 1,3-beta-D-glucan. Echinocandins may also block beta-1,6-glucan synthesis. This is achieved by binding to the beta-1,3 synthase complex, an enzyme that is not present in human cells. This eventually leads to reduced fungal cell wall integrity, abnormal cell morphology, and finally, cell rupture and death. كده احنا بنكون وصلنا لنهاية هذه الحلقة،
وإلى اللقاء.